الله شوف اضافي الرموز مرة حلوة، وانا اليوم مو مدحت يا اضافي، عجبتني لان اضافي الرموز طويلة، انا قصرت اضافي صراحة. حط اغنية نكس شيخة. وبالي علي صوت علي صوت انا ضايق وديش ما هو ضايق كايد نفسي ملت وروحي ولا عشان اهدي اعصابي. نحتفل معكم بالسنه الجديده. الله الله مبروك الله مبروك. وقعنا معك يا نادي الخليج خلاص.
شيء جايبين لنا تصدقون جايبين حتى الصحون طبعا من مين من اليوم الصوت موس لا اي نعرف انه بكره نعرف بس يعني الكيكة جت اليوم عاد لازم نحتفل اليوم من كاتبين كل سنة وانتم معنا دائما للأبد شواقة وسديم وشروق I love you فندقنا I love you love you too صراحة love you too ردت على نفسي شو لا برا عم تنبدل جايبين كل شيء الله يسعدكم يعني حتى ال... ندري يا جماعة ان السنة الجديدة تبدأ يوم الأحد بس يعني الفانز حبوا يحتفلوا معنا يعني قبل السنة الجديدة وجابوا لنا الكيكة ايش كاتبين؟ اعطيني اقل ايش كاتبين؟ كل سنة وانتم معنا الى الأبد هابي نيو يير كل سنة وانتم معنا دائما وأبدا الله يا بعد كلكم اكتبوا شروق سديم وشواقه ملو ابي الكومنت كله سديم شروق وشواقه قلوب قلوب لا نهائي الله يسعدكم يا رب ولا يحرمنا منكم طبعا لا نبي هذه طيب لا حق الشمل حق الشمل تحت بس انت يا مستري ما تعبت يلا بنات يا اخي بحتفل خلصوني يلا حمست بغاكي الكيك اسمعي نحطهم طيب اختاري لون ازرق رموس هذا اصبر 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 انا عادي مو فارقه معي يلا عكس ازرق ازرق يلا بنات كذا طيب اشتغل وحد تنزل تجيب هذه انا ماسكه الكيكه ما راح انزل انا ماسكه هذه وين ماسكه هذه يلا وحد تنزل انا ماسكه معرزان شوفوا ماسكه معرزان انت اقرب يلا طيب خلي حقتي هنا لا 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 تدخل بين الكيك الله بنات احس طعمه مره حلو اذوق خلاص بنات بلا وساخه روان قربي قربي الاضاءه رزان ايش تبين بالاضاءه بفهم والله بسولف معها شويه يعني ليش يا اخي لا تقربيني توجع العين اي بس كذا يعني يلا يلا شوف كومنت اي كذا حلو دوري يا بدر اسرع هابي لا مو ارحب يا بدوري هي مو حبيبي صح ها لا حبيبي ليش كل عام وانتم بخير كاتبين هابي نيو يير يعني سنه جديده سعيده احنا دخلنا سنه جديده احنا ندخلها بعد بكره مو بكره تعال احتفل وانت ساكته واحد
يلا اول شيء ثواني بقول شيء. اول شيء تنسوا وانتم طيبين والله يديمكم احبابكم واصحابكم وكلمه لحظه بطلع كلمه من تويتر ثواني. نتمنى لكم حياه جديده وحياه سعيده جدا ويلا ابدو لحظه رموز. طب حطوا الاسامي حطوا الاسامي بعد مرور سنة صارت الساعة 2 ساعة عشان نحتفل ساعة. المهم ان الله يخليكم لنا يا رب. ما نعرف نسولف ترى ان شاء الله بداية سنة جديدة لكم بخير وبصحة وسلامة وان شاء الله تكون بداية خير وحياة جميلة جدا وبالتوفيق. امين. قولي شيء. كبيرة على الفاضي. قولي شيء. يعني كل شيء علي قول حتى الكلام اي حتى المفروض انت تقولين كل شيء خلاص اسكتي. ايش حابه اقول؟ يا رب تقولي شيء كويس مفيد. يرحمك الله يدري يدك يا اخي وصلت لهم الفكره يا اخي يا ربي. طب خلاص يلا بقول. حابه اقول الله لا يحرمنا منكم يا رب وجعلكم دائم معنا مو بس هالسنة كل سنين حياتنا بإذن الله. مرة شكرا على دعمكم على محبتكم شكرا على كل الأيام الحلوة اللي عشناها مع بعض هذه السنة شكرا على وشو يا أخي عشان كذا ما عم بتكلم. كملي رياكشن انتي وراح أفقع راسك. حلو طيب حلو كلامك. ما قلت شيء خلاص بسكت. كملي احتفلي يلا. يلا يلا يا بنات يلا. كل عام وانتم لا كل عام كلنا كل سنة وحنا مع بعض وخلاص. انا بقول يلا كل عام وانتم بخير. يلا احسن كافة. اصبري لا خلاص. كل عام وانتم بخير. روح بعديها عننا شوي. طيب كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة واحبكم. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اغنية هابي بردي. لا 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 نسيت. لا مو بردي. لا سنة جديدة سنة جديدة سنة جديدة. خلصت سووني احترقت. شوفي اوف والله صدقي يو شو انا تكبر انت انسان. ليش ما جبت حق معنا؟ اي يا اخي شو اسمه تعرف ابو واحده خامسه قصدك رابعه ابو واحده ثانيه. اعطوني الولاعه خلاص نحتفل بهذه بس انتم صفقوا بعديها هناك ولا تحرق. كيف تحرق بنات؟ شوف يا سنة جديدة سنة جديدة حلوة علينا يا رب وعليك علينا كلنا. أكأب حفلة سنة جديدة مرت علي في التاريخ. أكأب تغني تغني دي جي عندك على الفاضي يا اخي. استغفر الله روان قلت لي طفي تبي تتكلمين امسكي بس نبي الكومنت كله كيكات يا جماعه خاصه نغير المود. يلا يلا ارقص
يعني وش حطي رموز انا ما اعرف حطي اختاري يلا اختاري روان يلا بنات ما ادري احط وش احط لكم طيب حط زينة جديدة بتت علينا هلا والله هذه من كيسك وش احط يلا وش احط رموز هاتي اكتبي سنة جديدة سوري اسفة معلش بلا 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 عيني والله فقعت عيني روان شوف شفت نور يا جماعة شفت نور المستقبل حسبي الله عليك رموز حتى انا انحركت وش الحبل الكلى اصابات انحركت يلا يلا عدوا معنا عدوا معنا واحد يقفل هذا يا هذي تقفل والله ما لمست شيء فانز هذه كيكة فانز سنة جديدة لا صدق واني ولا متوعد شيل اليوم والله مو أنا استغفر الله لا يعني مو أنا إيش الأغاني هذه خلاص انتهت الحفلة صح انتهت الحفلة نبي نقطع الكيك انت هتقطعيها هناك يلا قصتها خلاص انا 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 افكر بيك كون الله هاي السنه انجمع انت وانا كون الله هاي السنه انجمع انت خلاص بس خلنا خلنا نقصص خلاص انتهت الحفله خلنا نقصص انا بقص وانتم قولوا لا طبعا ليش يلا قصي قصي خلص علينا يلا قولوا والله يلا قصي ويلي يا اخي مين يعرف رموز تعرفي انا اللي شفت تسوي كذا اسمع اسمع يلا رموز سوي ويلي هات يا اخي ها بدينا اسمع خلاص قصي مو كذا مو كذا يلا ها يا ربي دفش رموز طب خذي زيك صحن
سلام عليكم. وعليكم السلام. صباح الخير. سلام عليكم. وعليكم السلام. صباح الخير روان رزان ريماس. حياكم الله. خلاص ودي هناك خلاص خلنا نسولف. يا لانا افتحي بث يا لانا افتحي افتحي افتحي. تلعبون من احكام جوله واحده ولا ايش يا روان رزان ريماس؟ والله نلعب احكام صدق عزوز. تنفذ احكام؟ نعم سمون عزوز احكام. ما شاء الله اليوم عندكم ورد وكيك. جتنا من الفانز. الله جميل صراحه. تكبيس يا تكبيس تكبيس يا جماعه كبسوا على الشاشه. كم جوله عزوز؟ جوله واحده. جاتكم من الفانز وش المناسبه؟ عشان السنه الجديده. يعود السنة الجديدة والله أكبر. راجعت السنة الجديدة يعني شو يعني؟ مدري يعني يحتفلون إنهم معنا يعني. شو اللي يحتفلون ما يحتفلون؟ شو الكلام هذا؟ عايشين بخير وصحة وسلامة. يعني تحتفلون في رأس السنة يعني؟ نعم. عزوز كل كل. وأنا داخل عليكم جوعان كل كل. معي عندي أكل عندي. يا جماعة بس كأنه هذا يعني هذا الكريسمس صح؟ استغفر الله. لا الله يهديكم. مو الكريسمس الراس حق السنة؟ الراس؟ راس السنة؟ بداية السنة؟ لا الكريسمس يجي قبل راس السنة بأسبوع أو أسبوعين. إيش الفائدة من الكريسمس هذا؟ ما ندري والله. أسأل مو حنا. الله يفكر. احنا ما نعرف. في فرق بين كريسمس وفي فرق بين راس السنه يا جماعه. حلو اكيد ريماس عنده وجهه نظر. ايش الفرق طيب؟ والله وايد صراع عنا. بس ادري عن راس السنه يعني نحتفل بخير كذا يعني. طيب هذا الكريسمس من وين جانا يعني؟ احنا ما درسنا الكريسمس. والله اسال الامريكيين صراحه. طيب احنا ليش ناخذ من الامريكان الاشياء هذه؟ احنا ما عندنا شيء. ايش رايك نطلع الجوله؟ كبسوا يا جماعه. دبل عيال دبل عيال دبل. اسمع جوله ولا جولتين؟ جوله واحده جوله واحده. عيال ترابل. يا جماعه ارحب الهاجري. عيال دبل عيال ارمي.